السلام عليكم متتبعينا الكرام، دائما مباشرة مع محمد المزابي. محمد المزابي بمدينة المحمدية السعادة، قرب مسجد السعادة. محمد المزابي اللي كان دار الثمن 80 درهم وحنا صورنا معاه الفيديو. دابا محمد المزابي دار 90 درهم لأن المواطن تلاف وتزاحم مع الجزارة، والمواطن معيد وشرى الحولي. هذا هو اللي جعل الثمن يطلع. الخطا ديالنا حنا كمواطنين. سيدنا الله ينصرو من العيد، صافي من العيد بلا ما نبقاو نتجاراو ونتسابقوا مع الجزاره تطلع لنا الثمن. بالنسبة للدواره، الدواره وصلت 650 درهم، 600. محمد المزابي باقي تيبيعها ب 500 درهم ال client ديالو. سي محمد المزابي، شي كلمه، مقلق؟ لا والله الا فاجيتي عليا شويه، والحمد لله. خاص غير انا، شوف، انا راه ما نقلقش على راسي سي خالد. انا راه ملي كيوقف قدامي شي واحد وكيقول لي 80 درهم وكيبان لي، فهمتي ولا لا، متاثر وباغي اللحم غير ب 80 درهم، راه انا كنضر اكثر من تيضر هو اللي غيدي 4 كيلو ولا 5 ولا نص ولا، فهمتي. ونطلبوا من الله سبحانه وتعالى. السي خالد، انا راه شوفها غدا دابا راه يتقام هبط اللحم، راه عاوتاني غنعيط لك بلا ما تجي حتى لعندي كاع. دير المتتبعين ديالك والناس اللي هما ولاد المدينه، 100,000 مرحبا بهم. راه يتقام اللحم، راه نقص 100، نقص 10 دراهم. انا راني كنلعب غير على شي نسبه قليله. انا اللي تسالوني هي الجودة والملوحه. راني ما غاديش نغش شي واحد، ما غاديش نشفر شي واحد، ما غاديش نبيع شي واحد شارف ولا ناقص ولا ما زوينش. الجودة راه كاينه، الثمن راه تزاد شويه، واللي خلى الثمن يتزاد راك عارف السي خالد، راه المواطن كل شيء ما يتشري. راه تمشي للرحبه والله تتخلع، والله راه دابا النيت السي خالد، كاع المجازير اللي هما كبار راه نايضر روينه قدامهم الفوضى. وشحال من واحد جاب كاميوه ورجعو، والله العظيم السي خالد. وهذا الشيء اللي غادي نقول لك، ومرحبا بالجميع. والدوارات ديالي راه كيف قلت لك، راه 500 درهم، 450 درهم. المهم نتعاونوا مع بعضياتنا بحكم حنا في ولاد المدينه. تراك سوق السي خالد، انا ما نقول لك حتى شي حاجة اللي درتيها. يعني السبب ديال الارتفاع من 80 ل 90 درهم هو المواطن. المواطن السي خالد. شحال النسبة ديال المواطن اللي شرى تقريبا، اللي غيعيد المواطن؟ انتم كجزار عارفين. انا اللي تيبان ليا واحد 60% واكثر معيده والله. محترم وتقرا ديال سيدنا. والمشكل كاين اللي معيد، كاين اللي ذابح حولي وغادي ياخذ دواره. سبحان الله. والله كاين اللي عيد وذبح وقال لك الحولي لقيت فيه الشحمه رقيقه، بغيت شي دواره تكون شوية غليظة فيها الشحمه باش ندير بولفاف. لا حول ولا والله العظيم، بالله السي خالد، والله تيدرقوا هذا عقيقه، هذا سبوع، هذا الاولى والاخرى. الله يدوزنا برحمته، الله يدوزنا برحمته. ما كاينه حتى حاجه، بنادم داروا الشوهه، الشوهه والله الشوهه، لا بالنسبة للجيران ولا بالنسبة للعالم. كنا عيد ما تكونش هاد الشوهه هذه كامل. الله يحفظك السي خالد، الله يطول عمرك، و100,000 مرحبا بالجميع. شكرا سي محمد. الله يحفظك، ووريهم غير المشوك. واخا سي محمد. بلدي اصيلي ديال الرسم.